في البازيطه. هذا ال magasin يبيعوا هاو اللي حبيت حوايج تاع العرس، اللي حبيتو كامل، اللي عندها العرس ولا معروضة للعرس ولا هاي مناسبة تقدر تكونتاكتيهم تلقاهم. ها هم شوفوا واش عندها. هذا 6000، هذا 5000، هذو 5000، même هذه 5000، هذو 6000 ب les accessoires تاعهم. هذه 6000 كما تشوفوا، هذا 6000. الكوفتان 5000 هامليك كما راكم تشوفوا. وهذه شحال دير؟ هذه 6000. عندها حوايج بزاف شابين، تقدروا تجوا لعندها. نعاود نوريكم une autre fois la page تاعها، هاي ليك. ان شاء الله يعجبكم واش صورت لكم. هاوليك ال magasin تاعها. الاخر في البازيطه ها بوتيك فاتي، هاليك هاي واش عندها. تقدري تقولي لنا شوية شحال؟ ها 4000 دينار. وري لهم شوية هكذا يشوفوا الموديل اللي عندك. هاي تكري فيهم 4000 دينار. هاي عندها plusieurs couleurs كما راكم تشوفوا. هايك شوفوا الشابين، هايك عندها plusieurs couleurs. واش ثاني كاين؟ ها زيدي قولي لها واش عندك تكري. شحال راكي؟ 4000. هادو كامل les couleurs كيف كيف. وهذا شحال؟ 3000. 3000. ومنا كامل شحال؟ هذا 5000. هذا شوفوا هذا 5000. هذو 5000. ليك هاي عندها كاين ملهي 1000 دينار. قولي لي هذو نتاعك منا شحال؟ هالسنة شحال يدير؟ les accessoires كامل. وهذو كيف كيف. وهذا 5000. ها.